بسم الله، السلام عليكم. ان شاء الله الفيديو هذا يلقاكم بخير ان شاء الله. جبت لكم اليوم طبق رمضاني بامتياز، ساهل وبنين واقتصادي، ان شاء الله يعجبكم. درت شوية زيت وشوية بصل مرابي، ودرت الحمص و les épices. Les épices درت ملح، كمون، راس الحانوت، كركم وزنجبيل، وخليتهم يتقلاو على نار قليله هادية، وزدت لهم توم مرحي. اللي عندها توم العادي دير ماذا بيها هكا، وخليتهم على غردهم نار قليله وخليتهم يتقلاو. وديت هنايا الكفتة تاع الدجاج، صدر الدجاج. تنجموا ديروا اي لحم، تنجموا dinde ولا لحم الخروف ولا اي حاجة كما تبغوا. درت له الثوم المرحي، درت له راس الحانوت، عفوا، درت كركم، ودرت كمون وزنجبيل وشوية زيت باش الكفتة تجي طرية، ودرت المطارد تعطيها بنة علامة شابة. درت لها ملح ودرت لها معدنوس. هكا باش تجي بنينه، وزدت لها بصل مرابي في ال hachoir. انا رحيته، ما ترحيش بزاف حتى يولي ما، باش ما يطلقش الماء بزاف. وهنا بعد ما تقلات مليح درت لها شوية تاع الماء مغلي، ما تكتريش الماء، غير على حساب قيس قيس، ماشي بزاف باش ما تجيش من بعد المايحه هكا، بلا لحوم بلا والو، تخليها طيبة وحدها. قدبت الشوفلير، غلقت عليها الكيكوط هذاك، وقدبت الشوفلير، قلعت له السيقان تاوعه. في الشرق وقاع يعيطوا له وقيله الزهرة، نبتة الزهرة، خضر الزهرة، الله اعلم باش نزيد نفهمكم. هكا ديسيت لها الساق تاعها، هذا الساق ينقلع باش ما يجيش قاصح في يترحى يقعد قاصح، هذا ينقلع. غير غسلته مليح وصايب، ما غليته ما والو، درته في ال hachoir هكا ورحيته، رحيته هكا. ماذا بكم اخوتي واخواتاتي تشتركوا معايا وتفعلوا الجرس وتعاونوني في بال j'aime وال like، تعاونوني ان شاء الله تاني في commentaire، قولوا لي ديروا لي غير وصاي معليش. المهم المشاركة، اللي يشوف الفيديو ان شاء الله يدعمني، ماذا بيك، ماذا بيكم تدعموني وتعاونوني نطلع la chaîne، الله يحفظكم، وشكرا، شكرا لكم. ومن بعد عجنت مليح مليح الكفتة مع الشوفلير، يليق يتجانسوا كيما هاك حتى تولي هكا متماسكة وحاكمه روحها. هاهي. ومن بعد قدبت هذاك الشوفلير اللي بقالي، ما بغيتش نكثر بزاف شوفلير، درته كيما هكا بالملح ودرته يغلي، خليت له السيقان تاعه هذا باش نقليه من بعد، نتوما تشوفوا معايا باش نزوق بيه. وقدبت هذوك les boulettes، درتهم des boulettes هكا ورمتهم في الفرينة هكا باش نقليهم. قليتهم. ذكروا الله اخواني اخواتي، ذكروا الله، صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. ودرت هنايا اللي غادي نرمط فيها الشوفلير اللي غليته، درت ملح، 3 بيضات، موطارد ومعدنوس هكا، وشوية توم باش نقضوا على الريحة تاع الشوفلير، شوية كمون خاطر الشوفلير فيه ريحه، بصح هادي تاع les boulettes ما فيهش ريحه نهائيا، يجي علامة. ودرت فرينه قد جوج مغارف هكا. انا نخدم غير بيدي، كنت مقلقه راني غير بيدي هاكا. سيدتي خلطيها مليح مليح. انا جاتني شويه ثقيله، من جات شويه ثقيله زدت لها شويه ما، ولا زيدي شويه حليب ولا اللي عندك ماشي مشكل، المهم تخفاف شويه باه الشوفلار يتغلف هاكا. رمضان يبغي الزواق، يبغي الطواجين شابين، نبغو نزوقو هكا باش ينجمو ياكلونا. تنجمي هاد الخطوه كاع تنجمي ما ديريهاش، ديري غير انا غير من بقى لي شوفلار بغيت ندير هكا ونزيد نزوق به وصاي هكا. ان شاء الله الطبق يكون واضح وتكونوا فهمتوا الخطوات وينجح لكم ان شاء الله، خاطرش بنين بزاف. ننصح اي وحده شافت الفيديو تاعي تسيي الوصفه. وماذا بكم ما تنسوليش ال j'aime، ديروا لي j'aime، ماكم خاسرين والو في ال j'aime. الله يحفظكم ان شاء الله. شكرا اللي دعموني واللي راهم مشتركين معايا، بارك الله فيهم. شنو نقولهم، الله يحفظهم وصاي ان شاء الله. هاكا درت من المرق تاعي طاب والحمص طاب، عاود درته في مقلة عريضة باش نجم ما نقعدش نخلط فيه، وستفت هكا les boulettes ويجوا بكمية كبيرة، غير واحد 10 دقائق هكا تزيدو ديروا لهم في ال boulettes هكا وتقدميهم هكا. كانوا هنا عادة ما قدمتهمش. هاي في المقلة واحد الريحة واحد البنة سبحان الله، تقول ماشي شوفلار. وهذاك الشوفلار اللي رمته في البيض ها راني قليته وزدت ستفته معاهم وقدمته بالحمص. جات واحد المرقة سبحان الله تقول ماشي شوفلار، ماشي شوفلار. ولادي كلاوه، اللي ما كانوش يبغوا الشوفلار كلاو les boulettes بلا ما عباو. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم الوصفة وبارك الله فيكم. واي وحدين شافوا الفيديو تاعي نتمنى منكم تشتركوا وديروا لي j'aime، وشكرا بارك الله فيكم. والسلام عليكم.